جينا اليوم إلى كهوف الطار، من أهم المعالم الأثرية اللي موجودة في محافظة كربلاء، بعد ما حصلنا على الموافقة الأمنية من السيطرة والسيطرات الخاصة اللي موجودة في صحراء محافظة كربلاء المقدسة، لأن ما يخلون واحد يجي لكهوف الطار إلا بعد ما عنده موافقة أمنية من قبل السيطرات اللي موجودة القريبة من هذا الموقع الأثري. جينا اليوم إلى هذا الموقع الأثري اللي هو موجود في عمق الصحراء، موقع أثري مميز ومر عليه آلاف السنين وهو موجود في وسط صحراء كربلاء. السلام عليكم أعزائي المتابعين، اليوم رجعنا لكم حلقة جديدة. حلقتنا هي يم كهوف الطار. تعالوا ويانا راح نتجه إلى كهوف الطار وندخل إلى داخل هذه الكهوف ونشوف شنو اللي موجود داخل هذه الكهوف. تعالوا ويانا إلى نهاية الفيديو. كهوف الطار أثر سحيق غائر في عمق التاريخ، يقال أن عمرها أكثر من 4000 سنة، ولم يتفق الكثير من البعثات التنقيبية العالمية لم تتفق على سر وجوده في منطقة تقع إلى الغرب من مدينة كربلاء. أعزائي المتابعين، مثل ما تشوفون اليوم اجينا إلى كهوف الطار. كهوف الطار اللي هي تمتد من صحراء كربلاء وحتى بحر النجف. هذه السلسلة تمتد من كربلاء وحتى بحر النجف، هي عبارة عن كهوف، ويرجع تأسيس هذه الكهوف إلى 1300 سنة قبل الميلاد. كانت أقوام تسكن هذه الكهوف، وبالإضافة إلى الأقوام التي تسكن هذه الكهوف هنالك يوجد مقابر لدفن القبائل أو أموات هذه القبائل الذين كانوا يسكنون هذه الكهوف. تعالوا ويانا راح ندخل داخل هذه الكهوف ونشوف شنو اللي موجود داخل هذه الكهوف. طبعا هذه الكهوف هي خطرة لأن يسكنها الخفاش والأفاعي وأيضا العقارب، لأنه توجد في منطقة صحراوية، والمنطقة الصحراوية تضم الأفاعي والعقارب بالإضافة إلى الحشرات اللي موجودة والعناكب اللي موجودة داخل هذه المنطقة. تعالوا ويانا راح ندخل إلى داخل هذه الكهوف ونراويكم شنو اللي موجود داخل هذه الكهوف. طبعا الارتفاع مالتها يقدر ب 52 متر فوق سطح مستوى البحر. طبعا صعوبة الصعود إلى هذه الكهوف. تقع كهوف الطار على مكان مرتفع عن مستوى سطح الأرض في عمق الصحراء، على يمين الطريق المؤدي إلى بلدة عين تمر جنوب غرب كربلاء. يلتف من منتصف الطريق وكأن يمينه يصل بغداد، وإلى شماله مدينة النجف. وفي هذا الأثر أكثر من 400 كهف لم تكن طبيعية كما يقول الباحثون، بل هي من صنع الإنسان، ولكل كهف فتحة للدخول يبلغ ارتفاعها 1.5 متر وعرضها نصف متر. والكهوف تأخذ شكل الغرف أو الحجرات الصغيرة. مثل ما تشوفون هي تتعرض إلى التعرية الجوية من مناخ ورطوبة وأمطار ورياح، يؤدي إلى نقش هذه الكهوف، وهذا الحجر يعني وجاي يهدم ويطيح لأنه يتعرض إلى أمطار ورطوبة. خلينا نشوف نقدر نصعد وندخل داخل هذا الكهف. خلينا نشوف. طبعا الكهف طبعا اكو بعثات يابانية وصلت الى هذا المكان وأجرت عمليات بحث داخل هذه الكهوف. طبعا الكهوف مظلمة جدا، فواحد ما يقدر ندخل لها الا نستعمل الفلاش مال الموبايل. أعزائي المتابعين، مثل ما تشوفون صعدنا إلى كهوف الطار وراح ندخل داخل الغرف أو الكهف من الداخل، اللي هو عبارة عن حجر وتسكنه بس الطائر الخفاش وباقي الطيور اللي
تجي تهاجر من هاي المنطقة وتسكن وتعشعش بهذا المكان، بالإضافة إلى الأفاعي والحياية والعقارب والحشرات وباقي الحيوانات الصغيرة اللي تسكن هذا المكان. تعالوا راح ندخل داخل هذا الكهف. الكهف هو من الحجر مثل ما سولفت لكم وقلت لكم عليه، وراح ندخل داخل هذا. طبعا ريحة كلش قوية مال الفضلات مال طائر الخفاش والحيوانات اللي تسكن هذا المكان، بالإضافة إلى هاي الأعشاش مال الزنابير اللي موجودة بهذا المكان أيضا. راح نتجه إلى بقية الكهف اللي موجودين إحنا هسه بهذا المكان، واكو بالجانب الاخر ايضا غرف راح ندخلهن. طبعا البعثات اليابانيه وصلت الى كهوف الطار وسوت كشف وبحث داخل هذه الغرف، واكو ترقيم ايضا رقمت هذه المكانات. راح نتجه الى بقيه كهوف الطار اللي موجوده بهاي المنطقه، منطقه كهوف الطار. تعالوا ويانا راح نكمل لكم بقيه الكهف. أعزائي المتابعين، مثل ما تشوفون مستمرين وياكم اليوم بحلقتنا بخصوص كهوف الطار. تعالوا ويانا راح نصعد إلى بقية الكهوف اللي موجودة بهذا المكان. تعالوا ويانا. طبعا من قد ما المكان متعرض إلى التعرية الجوية، الرياح والأمطار والرطوبة، مثل ما تشوفون هو يعني صاير به حث وقسم من الحجر. يعني هسه الحجره مجازفه ما نقدر نمر من جواها، خاف توقع فوقنا. تعالوا راح نصعد فوق ونراويكم المكان من فوق. نوقعها هاي، نوقعها. ها هاي سوينا تكه اذا وقعت علينا. تعال شوف هذا هو يسمونه الطين خاوة. هذا هو طين خاوة. طبعا نفس طين الكبريت هذا تستخدمه النسوان، يستخدمنه الى يعني يسوونه بالماء ويغسلن شعرهن. المرأة تغسل راسها وشعرها بهذا الطين الخاوة اللي موجود بالسوق، يعني يبيعونه. هسه هو هذا طين الخاوة موجود هنا. تعالوا ويانا راح نصعد إلى أعلى قمة بكهوف الطار اللي موجودة بمنطقة كهوف الطار بصحراء كربلاء المقدسة. هسه صعدنا إلى أعلى قمة، هو أعلى مكان، وهاي الكهوف اللي أمامكم هسه تمتد هذه الكهوف إلى بحر النجف، كهف ورا كهف وحتى تصل بحر النجف، بالإضافة إلى وجود مدافن وقبور داخل هذه الكهوف. بالأسفل راح تصير هي القبور. كان أقدم سكن لهذه الكهوف ما بين عام 1200 و 1300 قبل الميلاد، أي أنها عاصرت فترة حكم العصر الآشوري القديم. بحكم موقعها الجغرافي قد تكون هي آخر المستوطنات الآشورية عند حدودها الجنوبية. التاريخ له تحولات كبرى مما ينعكس أيضا على الآثار والتحليلات التاريخية لها. لهذا الكهوف تبعد عن محافظة كربلاء ما يقارب 50 أو 45 كيلو، تتوسط الصحراء. حاليا احنا صعدنا فوق أعلى قمة بكهوف الطار، مثل ما انتم هسه تشوفون هذا الموقع الأثري اللي صعدناه هسه. راح تشاهدون الصحراء من كل الجوانب، بالإضافة إلى وجود الكهوف اللي متوزعة داير مداير هذا المكان. من كربلاء المقدسة راح تصير على الشمال، وحصن الأخيضر وعين التمر راح تصير على اليمين، بالإضافة إلى وجود كهوف الشيطان اللي موجودة بهذا المكان، اللي هي ذيك عبارة عن كتلة صخرية
يعني واقفة على التلة مال ذاك الكهف. هسه راح نتجه لها ونراويكم كهوف الشيطان اللي موجودة بهذا المكان أيضا. تعالوا ويانا راح نتجه إلى مكان آخر ضمن كهوف الشيطان. أعزائي المتابعين، وصلنا إلى كهف الشيطان. تعالوا راح نصعد حتى نشوف هذا الكهف مال الشيطان اللي موجود قريب من كهوف الطار. هاي عبارة عن قطعة حجرية متكلسة، وهاي اللي قدامكم مثل ما تشوفونها، هاي يسمونها كهوف أو كهف الشيطان اللي موجودة على هاي القمة الجبلية العالية اللي ارتفاعها ما يقارب 52 متر فوق مستوى سطح البحر. يلا تعال خلينا نمشي ندخل الى ذنيك الكهوف. راح نتجه الى القسم الثاني من كهوف الطار، هو ذاك اللي صايره على اليسار، ايضا مجموعه من الكهوف راح ندخل لهن. تعالوا ويانا خلينا نشوف شنو الموجود بداخلهن. كهوف فوق مستوى الوادي بقليل، حيث يتضح ان لكل كهف فتحه صغيره لا يتجاوز ارتفاعها 1.5 متر وعرضها نصف متر، وهي غرفة صغيرة مساحتها تقريبا 6 متر مربع، فيها فتحات تصل إلى غرفة ثانوية وآثار الدخان بادية للعيان على السقف. الكهوف التي تقع فوق مستوى الكهف الأولية وهي الكهوف التي تختلف في هندستها وشكلها، حيث أنها منتظمة الحفر وبشكل أسطواني، وتوجد أيضا كهوف أخرى تقع على امتداد الوادي. أعزائي المتابعين، حلقتنا هذا اليوم انتهت يم كهوف الطار الموجودة في صحراء كربلاء. لا تنسون الاشتراك بقناة اليوتيوب وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد من الفيديوهات دعما لنا، وانتظرونا في حلقة قادمة إن شاء الله. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.